السلام الحباب، اليوم غادي نصايب طرطه ديال تشيز كيك بالاوريو. كتشوف معايا خديت 4 ديال البيضات والنكهه ديال ال vanille، كاس ديال السكر وملعقه ديال الدقيق وعلبة ديال 200 غرام ديال جبن الماسكاربون او اي نوعية ديال الجبن كريمي، وغادي نضيف ليها علبة ديال الكريمة السائله ديال الطبخ او ديال الخفق 200 مليلتر. غادي نخلط كل شيء وغادي نضيف ليهم النكهة ديال ال vanille وملعقه ديال الدقيق كيف قلت، ومن بعد غادي نطرب كلشي ونخليهم على جنب. وغادي ندوز نصايب القاعدة اللي كتكون من الزبده، 2 معالق حتى 3 معالق ديال الزبدة مع علبة ديال بسكويت ديال اوريو. غادي نطحنهم وغادي نضيف لهم الزبدة وغادي نشكلها في القاعده. ومن بعد كي تشوفوا معايا غادي نضيف الكريمه، وفي الوسط غادي نصايب الدوائر ديال الاوريو ديال البسكوي، ومن بعد نضيف المتبقي من الكريمه. غندخلها الفران اللي كيكون ساخن على درجه 170 درجه 170 درجه، وغادي نشعل غير من التحت حتى يطيب، نحس انها طابت وعاد نشعل ليها من الفوق، ولكن على درجه خفيفة مهيله باش طيب على خاطرها. بعد غادي نزينها ببسكويت ديال الاوريو. كي كتشوفوا معايا كتجي بنينه ولذيذه بزاف. نتمنى تجربوها وتخليوا لي les commentaires ديالكم. الى عجبكم الفيديو شاركوه مع احبابكم وصحابكم، جربوها ما غاديش تندموا. نخليكم في امان الله.